تعرفوا يا جماعة، فوز كريستوفر برد لي قلبي. تعرفوا ليش؟ هذا الولد سفاح، هذا الولد صغير وعم بلحق ورا حلمه. لما تشوف ولد صغير عم بلحق ورا حلمه ويجيب بطل العالم، تقول شو بمنع انه انا الحق ورا حلمي؟ انت يا لوح اللي عمرك 25 سنة، 21 سنة، 22 سنة، لما يجي مثلا يقول لك حدا انا بدي اصير مغني، بتضحك عليه. ليش تضحك عليه؟ ترى انت الاهبل، لانه هو راح يصير مغني. تخلي مخك محدود، اذا في شغله بدك اياها روح جيبها غصب عنها، تمام؟ في واحد بيقول لك طب انا وضعي المادي ما بسمح لي احلم بإشي، ما بسمح لي اتخيل تخيل هيك. ايش حلمك؟ حلمي يصير عندي معرض سيارات. وروح اشتغل ميكانيكي، اشتغل سنتين ميكانيكي، تعرف لك على واحد بده يبيع سيارته، خد عليها commission وبيع له اياها. اعمل زي هيك 3 سنوات، امتلك لك سيارتين، صيروا 3، صيروا 4، بتفتح معرض. بس بدها الواحد ما يحد تفكيره بالمجتمع اللي احنا. انا معلش يا جماعة انا تنرفزت على فكرة، هذا الكلام عم بطلع من ورا يعني الناس اللي انا عم بشوفها في حياتي. ما بعرف ليش كل حدا عنده اعذار، الكل عنده عذر، والكل عنده شغله بتمنعه، تمام؟ ترى ما في إشي بمنع غير حالك، اللي بده اياها بجيبها خاوة ايش ما كانت. سلام.